راح نبارطاجي معاك اليوم مشترياتي من الماعن رمضان. ياك حنايا نسا نموتوا على الماعن. اليوم قلشت كوزينتي ونقلشكم انتم ثاني بجديد. تبعوا الفيديو للتالي باش ما تراطي حتى حاجة. سلام البنات، مرحبا بكم في فيديو جديدة. كما على بالكم رمضان قرب، كما كل عام نبداو بالتحضيرات باش نستقبلوه. ان شاء الله يفوت علينا بالصحة والعافية، لا فاقدين ولا مفقودين يا رب، يقولوا امين. اذا كنت تحبي هذا النوع من الفيديوهات ما تنسيش ديري لايك وتشتركي في القناة وتفعلي الجرس باش يوصلك كل جديد. ويلا نبداو على بركة الله. هنا كنت شريت هذو الكيسان اللي جايين بالزجاج، style شغل رزمه، تحبي ديري فيها un nœud هنايا pour décoration، يزيد فيها النص. كنت خلصتها الوحدة ب 10,000. شريت زوج برك، غير ليا وللزوج، ماشي للضيف، هذو للاستعمال اليومي. كما على بالكم انا نحب نشرب عصير ليمون في رمضان، خاطيني الجازوز وهذو الحوايج. وكنت شريت هذا الطاس نتاع الحليب ولا اللبن ولا كما جاي هكاك صغير cute mignon، عجبني، خلصته 55,000. اذا راني شافيه parce que هذو المشتريات ما شريتهمش على ضربه، كنت كل مرة نشري حاجة ونخبي رمضان. مازالوا مشتريات واحد اخرين نزيد نوريه لكم. اذا طلعتوا لي الفيديو هذا نعرف بلي عجبوكم مشترياتي، نزيدكم منهم اكثر. و ثم طلعوا لي فيديو بالاعجابات تاعكم باش نزيدكم فيديوهات من هذا النوع. كنت شريت هذو الغرفيات، عندي بزاف عجبيني وحابة نشريهم. هذا وين كتب ربي شريت 6 باش نخبيهم العرضات، عرضات رمضان. كما تعرفوا رمضان يجو فيه يجيب خيره، خرجات وعرضات وزردات، الله يقوي الخير كما نقولوا. وكنت شريت هذا الطبسين تاع حوته spécial للحوت، كيش ما نطيب فيه الحوت يخرج top. déjà شفتوه معايا في الفيديو اللي فاتت، كنت حطيت عليها حوته وزينتها، خرجت ولا اروع. اذا مازال ما شفتوش الفيديو هذاك غير روحي شوفيه، عندك واش تستفادي وتدي افكار. وكان هذا القلب مني ليكم، شريته للحلو juste باش نبدلو décoration ونزينو الطابله تاعنا. كنت خلصته ب60,000 اذا راني شافيه. كما راكم تشوفوا مازال ال prix déjà، هاوليك ال prix مازال ما نحيتوش. وهذا الطويجين الصغير للمعسلات وسهرات رمضان، شغل جاي بالزجاج ومنقوش بال doré وماهوش مدور، راه ovale. عجبني شباب، خلصته 70,000 اذا راني شافيه. وشوفوا لي هذو الكايات اللي لازم في كل مشترياتي ندخل هذا العفايس اللي يدوا العقل. هذو كلهم ب 10,000. فتحتنا واحدة الحانوت يا البنات، عندك واش تشوفي حوايج كيما هذو يدوا العقل، moins cher par rapport الحوانت الاخرين. وقولوا لي اذا عجبوكم، انا سخفت عليكم. قولوا لي الا عجبوكم، انا سخفت عليهم البنات. لا هذا المغرف نتاع السيليكون، قولوا لي الصح. شوفوا لي شحال شابه، فيها cœur في الوسط، شغل فيها des pierres في الوسط transparentes كما راكم تشوفوا. وين تحكميها جاية on dirait حوته. وهذو الوريدات ثاني شريتهم من عنده غير ب 10,000. والطراشن كما تعرفوا لازم يكونوا حاضرين. راني نوري لكم au même temps نحكي لكم على اجواء رمضان. بصراحة البنات رمضان عنده جو خاص ما نلقاه في حتى شهر واحد اخر، تحسي بواحد الراحة طمأنينة، كشغل الدنيا كاع تتكالما. واكثر حاجة نحبها في رمضان هي الروحانيات، شغل كي يجي المغرب. الاذان، الدار تكون مجموله، كل واحد في بلاصتو، القلوب صافية، تحسي بالنعمة. حتى روتين يتبدل، نوضو الصباح الفجر، نصلو الفجر، السحور، نقراو قرآن، نسمعوا الاذان، نصلو التراويح، نقوموا الليل، نزيدو شغل نتراحمو، نزيدو صلة الرحم. رمضان عبيكم، رمضان يعلمنا الصبر، يقربنا لربي، ويحسسنا بالمحتاجين، الناس محتاجين ولاو نحسوا ببعضانا. انا شخصيا نحب نخلي رمضان شهر العبادة اكثر من اي حاجة واحدة اخرى، ماشي غير طياب وتنظيف c'est pour ça انا نحب نوجد هادو الصوالح كلشي à l'avance باش نتفرغ. صلاة، دعاء، كما قلت لكم قرآن، راحة نفسية. شغل حتى الجو في الدار يتبدل سبحان الله. كاش تسمعي قرآن، تشعلي الشموع، غير تسكتي وتخلي الهدوء، déjà هذيك هي السعادة. اللحظات هذو ما تتعوضش والله. واحد الناس مات لحمي تشوك وانا نهضر عليهم. تحسي بالروح شغل، تحسي رمضان في ابسط تفاصيله. ربي يشاهد، رمضان يجي يبدل شغل، يبدلنا للاحسن. ان شاء الله يا ربي نحاولوا نستغلوه صح. وهذا ما كان شغل رمضان ماهوش غير الصيام، رمضان تربية للنفس، تهذيب النفس، راحة للقلب، فرصة باش نرجعوا لربي. نتمنى من ربي يبلغنا رمضان ويجعله شهر خير وبركة علينا كامل، ويرزقنا فيه راحة البال. هذاك هو الصح، راحة البال، ويرزقنا نتقربوا ليه أكثر وأكثر. وهذه هي. إذا عجبكم مشترياتي ما تنسوش ديروا لي لايكات وتخلوا لي تعليقاتكم الشابين، وإذا حبيتوا نزيد لكم جزء ثاني على المشتريات قولوا لي في التعليقات، وشاركي الفيديو مع صاحبتك، وتهلاو في روحتكم للفيديو الجاي إن شاء الله. مع السلامة.